بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي، سوف نشرح اليوم كيفية تنصيب توزيعة سنتوس مخصصة للسيرفرات، ونبدأ بسم الله. أول شيء نصبها على جهاز افتراضي، نختار الايزو حق السنتوس، من اكس ثم ستارت. الآن نضغط انتر للتنصيب او الابجريد للسنتوس. إني يبدأ بعملية تحميل الملفات. ثم يقول هل تريد التشيك على السي دي خلو مثلا من الأخطاء وكذا. ضغط سكيب، ما نريد. الآن تأتيك واجهة التثبيت. الآن أتتك واجهة التثبيت، نضغط على نيكست، نختار اللانجوج انجلش، ثم انجلش الكيبورد تبع السيستم، نضغط يس. الآن أتى وقت تقسيم الهارد ديسك. كنت إذا كانت على جهاز افتراضي بضغط نيكست، ثم يأتيك يثبت على الهارد ديسك يعني اوتوماتيك. إذا كان والله على جهاز حقيقي فيفضل انك تسوي تقسيم يدوي. اذا كان عندك اكثر من هارد وكذا، تبي تحط على ويندوز او جنبك ويندوز او اوبنتو كذا، فيفضل نحط يدوي. اول شيء يعني نحدد الماونت او المسار حق الهارد ديسك، فاضغط على اكس 3. طبعا نسخة اللي نصبها الان نسخة 5.5. طبعا 5.4 بيكون فيها اكس 4. فطبعا الان اختاروا بالنسخة الجديدة اكس 4. طبعا مو برايم، اوكي. طبعا فورمات، طبعا لا اله الا الله طبعا اخطأنا بالدقيقة. حطناه، تختارون المساحة حقت كم تبون مساحة. يعني مثلا انا حاط 8 جيجا، مثلا نقول افتراضا 7 جيجا، اوكي. والباقي حطه سواب. طبعا الذاكرة العشوائية، اوكي. فنبدأ التثبيت، نيكست. طبعا الاوردر يكون على الهارد ديسك SDA، نضغط موافق. طبعا تكتب مثلا هوست نيم تبع السيرفر، مثلا هوست نيم افتراضي تبعي روت 3 كيس A. ثم نيكست، بحدد الزون تبعك، مثلا السعودية الرياض. ثم نيكست، اضغط الباسورد حق الروت. ثم نعيد الكرة، اضغط نيكست. طبعا واجهة السيرفر، هل تبيع تكون واجهة شلون؟ طبعا استخدام المكتبي ديسكتوب، استخدام مكتبي بواجهة ثانية كذي.
طبعا نصير الصح نكتب سيرفر، نضغط على سيرفر او سيرفر جي يو اي او سيرفر جيك افتراضية، سيرفرات افتراضية او كوليسترولينج او سترونج. خلينا من هذا. امشي نختار السيرفر، ثم نختار تكتبي مثلا باكج زيادة، نضغط على الخيار نيكست. طيب تكون الباكجات متواجدة عندك، تختار اللي انت تبيه. مطورين يعني تكون حساب مطورين الروبي، لغة الروبي، سيرفرات يعني مثلا سيرفر تضيف سيرفر مثلا بيشتغل يعني داتابيز بيس سيستم يعني جافا، تضيف جافا كي في ام، سيرفرات افتراضية كونسولينج يعني الاشياء اللي تبيه تحددها ونكست. الآن سيبدأ التثبيت، اضغط على نيكست. نوقف الفيديو لحين انتهاء التثبيت. كما انتهاء من تثبيت توزيعة يعني سنتوس مخصص للسيرفرات. نعيد الريبوت يعني تشغيل السيرفر. عندما تشغيل السيرفر الآن نسوي تعديلات مثلا الفايرول او مثل هذه مثلا تستخدم برنامجات يعني توثيق. ما علينا من هذه فايرول يعني تبي يكون شغال مثلا تبون سيلينكس نعمل الغاء. او كالنتورك يحب يعني احد يغير النتورك او كذا، او تغير الدي ان اس هنا. مثلا سيرفرات تشغيل السيرفرات مثل شير سيرفر الويب اتش تطفيه يعني اضغط اكس اكزيت، نضغط ادخل روت تبع مدير المهام او مدير اليوزر الروت يعني. انا خلصنا تثبيت السندوز تحديث النظام، نضغط ابديت ثم يبدأ التثبيت. تم الانتهاء من الشرح، شكرا لمتابعتكم.
تحيات عصام الدريس.